صباح النور الغزالة ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، مرحبا الف مرحبا. نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo هذا ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلوب ديالكم كيف ما العاده. المهم الغزالات ديالي، كنبغي نشكر المتتبعات الزوينين ديالي كلكم، كنبغي نشكركم بوحده بوحده، كلكم بواحد بواحد، بوحده بوحده. كنبغي نشكركم وعلى les commentaires الزوينين ديالكم، وكنبغي تعازي الشعب التركي والشعب السوري والشعب، بلاتي راه نسيت، والشعب الاردني. كنبغي نعزي الشعوب كاع اللي جاهم زلزال. ما عقلتش على بلدان الاخرين شنو سميتهم. المهم كنبغي تعازيه ليهم وقلبنا معاهم. والله عرفتي تخلعنا بزاف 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 بزاف، قسما بالله. Surtout مغاربة اللي كاينين تما في تركيا، وعرفتيش والله يعني بزاف واحد الخلعة راه ما يمكنش. تندخل هكا فيديوهات، فيديو راه فيديو، فيديو راه فيديو، كدوري كتلقاي فيديوهات ديال الزلازل. عرفتيش والله vraiment قلبنا معاهم والتعازيه ليهم، والله يرحم اللي ماتوا. يا ربي يا ربي ترحم جميع الشعوب كاع اللي ماتوا، كاع اللي ماتوا، جميع المسلمين. يا رب يا رب يا ربي ترحمهم، الله يصبر اهلهم يا ربي، الله يصبر اهلهم ان شاء الله بحول الله. المهم الغزالات ديالي، عرفتي ملي تنجبد هذا الموضوع، عرفتي لحمي كيتبورش عليا، قسما بالله لحمي كيتبورش عليا، surtout ملي تنسمع على قرب الزلزال، قربنا لي صافي. دابا الا بغيت غير نخرج هكا نقضي شي غرض دغيا دغيا، ها كنتسخر هكا، كيكون انا شي خدمة كنبغي نخرج نتسخر، تنرجع بالزربه، حيت كي الوسواس كيبقى يلعب لي على مخي. وحق الله ولا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. كل ما يكتب لنا الا ما قدره الله لنا، كل ما يكتبنا الا ما كتبه الله لنا، كل ما كتب كاع داكشي اللي كيكتب لنا الله مقدروا لنا الله سبحانه وتعالى، وداكشي اللي كنعيشو مكتبوا لنا الله، يعني مكتبوا لنا سيدي ربي تنعيشو، يعني فهمتي، يعني لا هروب له مثلا، يعني ما خصناش نهربوا منه نهائيا، ولكن كيبقى الخوف. ولو يعني هادشي سيدي ربي مكتبوا لينا وحامدين الله عليه وشاكرينه، ولكن تيبقى داك الخوف. حنا راه انسان يعني ماشي ملائكه، راه تنبقاو ضروري تنخافوا ضروري. انا بعدا واحد الخواف راه مني ما كان، وحق الله تخيل معايا، وحق الله حيت كثروا من شوية ديال هما كان الزلزال وداك الشيء ضرب وكل شيء وماتوا الناس وداك الشيء، ولكن في les vidéos كثروا من ال trucage وداك الشيء، كثروا منه في تيك توك وداك الشيء، وانا ملي تنشوف تنتيق، عرفتي شنو، تنشوف داك الحالات وداك الشيء، عرفتي تنتيق، بقى نبكي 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 نبكي. هو الزلزال كاين ماشي ما كاينش، ولكن بعض من الشعوب يعني شدوا داك les vidéos وفبركوهم، يعني ولاو زلزال كاين تضرب، طاحوا الديور كل شيء. يعني في كاينين شي فيديوهات اللي هما حقيقيين، mais كاينين شي فيديوهات بحال هادوك اللي حقيقيين شدوهم الناس وما عرفت كيفاش خربقوهم. يا اختي لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم الغزالات ديالي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. طولت عليكم في هذا الفيديو هذا، ان شاء الله كلكم كاع اللي كيشوف في هذا الفيديو هذا بغيتكم كاملين تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله بحول الله. يوم جديد، صحة جيده، طاقة جديده. المهم الغزالات، يعني اللي مريض الله يجيب ليه الشفاء يا ربي يا ربي يا ربي، واللي مات يا ربي ترحمه وترحم امه محمد ان شاء الله يا ربي، واللي مريض الله يشافيه قلتها، واللي صحيح الله يخلي ليه صحيحته. المهم الغزالات ديالي، الفيديو كنتم شفتوه لحتوه في القناة ديالي ومن بعد مسحته. غادي تقولوا لي علاش عبد مسحتي ديك la vidéo، علاش مسحت ديك la vidéo؟ حيتاش الاول يعني فاش بديت الهضرة كان مزيان، ولكن منين فيريفيت الفيديو داكشي انا فيريفيتو ما فيريفيتوش كامل قبل ما نلوحو، فيريفيت غير الاول صافي قلت راه مزيان وانا نلوحو، mais بديت كنشوف la vidéo كامل جا في الوسط وفي الاخر في المونتاج ما كانش مزيان، كان واحد ال truc ما كانش مزيان، صافي اضطريت نمسحو. من بعد ان شاء الله غادي نعاود نمونطيه مزيان ونعاود نلوحو لكم ان شاء الله بحول الله. OK الغزالات ديالي. لا لا، انا بغيت كول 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 ولا غيبان كول. كول اه. غزالات، مشينا خرجنا تغدينا على برا، علاش عندي عدوستي، وخرجنا هكا على برا تغدينا. عرفتوا مع الحد الملل في الدار والله، صافي قلنا نخرجوا على برا ونتغداو من احسن. ودابا جينا للجريده، جينا دابا للجريده، خليت دابا عدوستي باركه مع الدراري حاضياهم مع وليداتي. ايوا دابا باش انا وراجلي خدينا الماء، انا وراجلي خدينا الماء، خدينا واحد المهم شي حويجات هكا للدراري. صراحة اليوم الجو زوين، عجبني. عندك اليوم الجو زوين الصراحه. عرفتي هنايا ما تنبانش وقيله مزيان، هكا تنبان مزيان واخا الشمس قبالتي. غزالات، حنا دابا دخلنا للدار. عرفتيش واحد العيا، واحد العيا، واحد العيا فيا، راه ما نعاودش ليكم. شوفوا شوفوا la fatigue في الوجه ديالي. عييت الصراحه، عيت عيت عيت. عياوني ولادي الصراحه. عرفتي ما تيقدروش يلعبوا واحد اللعبه. عاد ماما جي طلعيني هنا، ماما تنجري. انا هنا، انا هنا، امير عيط لي هنا، ايناس تعيط لي هنايا. عياوني الصراحه، بس كنلعبوا عجبهم الحال عياوني وحق الله. كاينين شي لعبات تما في ديك الجرده ما تيقدرش بحال هكا امينه يوصل ليها. ماما اجي طلعيني هنا. عاوتاني ايناس كاينه شي لعبه ما كتقدرش توصل ليها. تنحيد من حدا امير، نعاود ماما اجي طلعيني هنا، نعاود نمشي. صراحة لعبوا، ضحكوا، كلشي داروه وجينا صافي، جينا درنا ال goûter، حفظوا، كملوا داكشي les devoirs ديالهم. هما حفظوا البارح غير داكشي هكا، غير عاودوا راجعوا اليوم. صافي دابا حطيت لهم هكا يتعشاو. طلبوا مني، قال لي ما عافاك نتفرجوا غير شويه، عطانا غير نص ساعة نتفرجوا فيها صافي ونمشيو نعسو، حيت كيف ما كتعرفوا غدا المدرسه. هذاك الشيء اللي داروا. دابا خليتهم واحد نص ساعة كيتفرجوا وجيت انا ندوي معكم شويه. صافي غنسالي معكم، غادي نوض هكا، غادي يغسلوا سنيناتهم، غادي يجيو هكا لبلاصتهم ينعسوا ونمشي انا. جوهره تاهي نعاسه. جوهره صافي تاهي تعشات وكلشي، بدلت ليها حويجاتها، كلشي درتو، بقى غير نعاسه. صافي كتسنى دابا هي. اش كدير جوهره؟ كتسنى خوتها ينعسوا باش تنعس هي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الغزالة جبت لكم واحد الوصفة عاوتاني ديال الشعر، top top top، واحد الوصفة زوينة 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 بزاف. غدا ان شاء الله بحول الله، ولا نقولها لكم دابا، علاش حتى غدا؟ نقولها لكم دابا. واحد الوصفة زوينة درتها نيت لبنتي، زوينه، تقدروا ديروها حتى لبناتكم، فنه. تشدوا اتاي حبوب كطحنوه، وكتشدوا عاوتاني داك الشيح كطحنوه، كطحنوا اتاي بوحدو، الشيح بوحدو، وكتشدوا زيت العود، وكتشدوا عاوتاني الصابون البلدي، الصابون البلدي يكون دايب، وكتشدوا هاد المكوناتين. يعني ملي كيوليو غبره كتحركي تحركي تحركي مزيان هاد المكوناتين، وكتشدي عاوتاني شوية ديال الخل مع شوية الخل مع هذا دوليبران وحده، كتلوحيها في داك شوية ديال الخل، تخليها حتى كتكشكش مزيان. يعني الخل ودوليبران كديروهم بوحدهم، وهاد المكونات اللي قلت لك كبيدات ديالي، هاد المكونات كتحركي تحركي مزيان، كيولي بحال الكريم. غدا ان شاء الله بحول الله غندير لكم فيديو عليه وغادي نوريكم كيفاش تيولي، وغادي نلوحو لكم ان شاء الله غدا ان شاء الله. شجعوني في les commentaires باش نلوحو لكم غدا ان شاء الله، باش ما ننساش، حيت خصكم عارف ولا كيجا الزهايمر. وحق الله تاستين عندي سباقه صغيرة في السن وليت تنسى بزاف بعض المرات. وحق الله تقول لي صاحبتي شي حاجة حتى كتعاود تفكرني، كتقول لي عارفه واش تفكرتي؟ تنقول لها ويلي انت شنو قلتي ليا؟ صافي وليت تنسى، مشى عليا ال train، انا مشى ال train اختي، وليت تنسى. ولكن جاني الزهايمر، وليت دغيا بحال شي gomme كتكون في دماغها، كتبدا تمسح وكتمسح داك الشيء اللي بغات. وحق الله كون غتمسح داك الشيء الخايب وتخلي لي اختي هذاك الشيء الزوين. والله الا وحق الله الغزالات. المهم هاد الوصفة هادي انا قلتها لكم دابا، الا ما درت لكم غدا فيديو عرفوني نسيت. ولكن هاد الوصفة والله تجربوها، زوينة زوينة بزاف، راه ساهله. كتشدوا غير الحبوب ديال الاتاي، كطحنوهم بوحدهم هكا في ديك الطحانه، تتحطوا بوحدو. كتشدوا عاوتاني الشيح، كطحنوه حتى هو بوحدو. كتشدي الشيح مع اتاي، كديروه في شي زلافه، كتكبي عليه جوج معالق تاع زيت العود، وكتشدوا هذاك، قولوا لي نتوما، الصابون البلدي يكون دايب، كتخلطوه تا هو معاه، وكديري كتكثري من الصابون البلدي. وكتحركي تحركي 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 مزيان، كيولي داكشي بحال الكريم. وملي كتشد داك الخل و Doliprane، ملي كيدوب مزيان Doliprane، كتخوي الخل و Doliprane على داك الخليط وكتعاودي تحركي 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 مزيان، صافي. وكتطبقيه على شعرك، كتفرقي شعرك فحال هكا، تفرقي شعرك مزيان هكا، تجمعي هذا هكا وتبداي تطبقي هكا بشوية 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 على شعرك، صافي. من بعد كتجمعي شعرك كله، ديري ليه هكا شي بلاستيكه اولا شي papier cellophane وكتخليه هكا، تخليه قد ما خليتي داك الوصفة على شعرك قد ما مزيان، صافي. ومن بعد كدوشي، كتخلي لك شعرك رطب وكتنقي لك شعرك، كيولي شعرك نقي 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 وكتخلي شعرك رطب. ولا درتها لبنتي، والله الا عجبتني الزغبه ديال في الاستعمال الاول كتعجبك الزغبه. تقدري ديروهم حتى البنيات ديالكم، والله من 3 سنين للفوق تقدري ديروهم بنياتكم، يعني هذاك الشيء المكونات راه ما كيضروا ما والو. جربوا هذه الوصفة هذه يا اختي وردوا عليا الخبر في commentaire، OK؟ المهم انا اللي عليا اي وصفه جربتها وعجباتني كنبارطاجيها معكم، ما نقدرش نجرب معكم شي وصفه ما عجباتنيش. المهم اي وصفه، واخا انا يلا بارطاجيت معكم وصفه ديال الشعر، هاد الوصفة عاوتاني جربتها وعجبتني في الشعر ديال بنتي، صافي راه بارطاجيت معكم، OK الغزالات ديالي؟ وقولوا عافاك يا اختي ما ناسيانا، انت راه كاع ما ناسياكم، اي وصفه كنبارطاجيها معكم، صافي الغزالات. المهم الكبيدات ديالي، ما تنساونيش من الاشتراك ديالكم، بارطاجيو لي القناة ديالي مع صحابكم وصحاباتكم و la famille ديالكم باش تزيد تكبر لي القناة ديالي. وإلا عجبكم الفيديو خليو لي like وخليو لي commentaire زوين، فضلا منكم ليس امرا. ما تنساوش لي القناة ديالي من ال partage، يعني الاشتراك، يعني تشدوا القناة ديالي، ديروا لها توركا على الاشتراك وتبارطاجيوها مع الناس اللي عندكم في الواتساب والناس اللي كتعرفوا، OK الغزالات ديالي؟ فضلا منكم ليس امرا. وتخليو لي كومونتيرات زوينين فحالكم، انا كنقرا les commentaires كاملين وكنجاوب لكم على الكومونتيرات ديالكم. شكرا لكم بزاف الغزالات ديالي، وتصبحوا على خير. وغدا ان شاء الله نعاود ندير لكم فيديو واحد اخر، غدا ان شاء الله يوم جديد. المهم اليوم ان شاء الله نتمنى هذا الفيديو هذا كامل ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلوب ديالكم. Bisous لكم كاملين الغزالات ديالي.